اياه؟ انا ما عندي بالخزانه الا هالقميص اليتيم. عندك تقبرني شي 10 بس كلياتهم على المنشر. طيب ليش مو كويتي قبل ما تعلقي؟ مكوي. هلا هذا مكوي؟ يا حبيبي يا عمري، هذا هو هيك بيجي موديله، يعني موضة بيجي مجعلك. أنا موظف ببنك محترم، بدك يعني فوت على الدوام لابس قميص معلوك عليك؟ حسام الله يخلي لي اياك، لا تنق فوق راسي من على بكرة الصبح، شايفني ملتية ببنتك وأكلها. حاج تحكي معي بشي مو مهم. مو مهم؟ أنا رح أكوي. سامو حبيبي كويلي بطريقك كان ستيل خضرا.